freuen uns, dass wir in diesem Finale sind. Wenn wir natürlich auch jetzt in Gruppenspielen geschaut haben, hat es mal eine Phase gegeben, wo es nicht klar war, dass wir das Finalspiel erreichen können. Die Mannschaft hat aber sehr gut reagiert, ist ruhig geblieben und hat dementsprechend dann die Siege eingefahren, die notwendig waren, dass wir jetzt morgen in diesem Finale stehen. Okay. احنا استعدينا كويس جدا للمباراة من وجهة نظري، قدرت ان انا اتفرج على مباريات للمنافس واقدر ان انا احط ايدي على بعض نقاط القوة والضعف. جهزنا كويس لمباراة سعداء بالتواجد في النهائي. طبعا اللي متابع الفريق شايف ان احنا في مرحلة المجموعات كان في مرحلة بعض الناس تشككت ان احنا هنكمل بسبب بعض النتائج، لكن الحمد لله الفرقة فضلت هادية وقدرت انها تظهر رد فعل كبير جدا، قدرت انها تحصد الفوز ورا التاني عشان نقدر ان احنا نتأهل ونوصل للمرحلة اللي احنا فيها دلوقتي ان احنا بنلعب نهائي دوري الأبطال.